السلام عليكم ومرحبا بكم. تي راه كنبان beau gosse، انا ما عرفتش كيفاش. انا والله ما داير شي فلتر، وقيلا هاد سامسونج، حيت دابا كنصور بسامسونج، هذاك وقيلا سامسونج اللي فيه. المهم anyway غنهضروا في واحد الموضوع اليوم اللي شوية حساس للمغاربة. اسمعوا، حساس كتهضر مع فاش غيهضر هاد المسخوط الوالدين. لا صراحة واحد الموضوع هو ان بزاف ديال المغاربة، البنات والدراري، كيخرجوا من المغرب وكيوقعوا في واحد الخطا. هذا الخطا هو شنو هو هذا الخطا هذا؟ واللي متفق معايا غيقول لي متفق معاك، واللي متفقش معايا يقدر يقول لي شنو ال plan. بزاف ديال الخوت ملي كيسهل عليهم الله مثلا تيخرجوا للبلاد بطريقة قانونية ولا غير قانونيه، كيخرجوا مثلا كيمشيو لاوروبا ولا كيمشيو لاي بلاد. شنو كيوقع؟ كاين واحد النوع مني كيخرج كيمشي مثلا للخدمة ولا كيكون في شي اصدقاء تعرف عليهم ولا شي حاجه، مني كيسولوا على البلاد منين انت وداك الشيء، وكيدخلوا معاه في الصحيح، صحيح الهضرة الصح، كيدخلوا معاه في الهضرة. كيطيحوا في واحد الخطا. هذا الخطا شنو هو؟ هو كيبقى يطيح من البلاد. مثلا تيقول ليه هذا سؤال عادي كيقدر يطرحه عليك اي واحد جيتي لبلادو ولا تلاقيتي معاه في شي بلاد، تيقول لك انت واش جيت touriste ولا خدمة ولا كذا، ولا تيقول لك وقتاش غترجع لبلادك، شحال غادي تخدم في هاد البلاد، شحال غتجلس كذا وهذا. كيطيحوا في واحد الخطا كما قلت لكم، هو كيطيحوا بالبلاد. كيبقى يقول لي مثلا وحنا في بلادنا كاينه السرقة، ما كاينش الامن، مع العلم راه كاين الامن، كاين في شي بلايص. حنا ما نقولوش راه الدولة راه كيفاش يمكنش المغرب هكا غادي، المغرب هكا في هذا الاستقرار هذا والناس عايشه وكتمشي وكتجي وما فيش الامن. ولكن كاين واحد النوع كيبقى يهضر على الحي ديالو، ولا كيهضر فين ترعرع، ولا كيبقى يهضر en général على المغرب، كيبقى يطيح بالبلاد. كيكون هو déjà عنده واحد الحقد على تخرج من البلاد، فهمت؟ راه راكم عارفين كل واحد كيكون عاش واحد الظروف تيكون حاقد على شنو ال plan اللي يقدر يوقع لك في هذا ال plan. مثلا كتكون خدام شي خدمة وكتبقى تقول لهم راه كاينه الشفرة وعندنا وهادي وهادي، غادي نقول لك واحد القضية ما كيبقاوش يحترموك. هادي في القراية ولا مع شي واحد كتقرا معاه ولا شي حاجة كتبقى تبكي عليه بحال هكا وتقول ليه بلادنا ما كيبقاش يحترمك وغدور عليك. غنقول لك بحالاش غدور عليك. عرفتي شي نهاريات مشات شي حاجة مثلا في الشركة ولا تسرقات شي واحد كنتي ساكن معاه ولا شي حاجة، شكون اللي غادي يشكو فيه الاول؟ غيشكو فيك انت اللي قلتي جاي من هذيك البلاد اللي فيها السرقة. كنتي كتقول شي حاجة هكا صحيحه غيقولك انت هذاك خونا راه هو اللي جاي من ديك البلاد، راه يقدر يكون هو ديما اش كيقولوا ليها الشوفه عليك. بالنسبة في الخدمة كنتي مع مول الشركة وكتبقى تبكي عليه وانا عندي والدي، لا سيدي تخلصني بشحال ما بالثمن اللي كتخلص به عباد الله، خلصني ما تشفقش عليا. انت ملي كتبقى تبكي عليه وكطيح كتلصح الكابا، كتبقى دير هكا، راه اش كيقول؟ كيقول راه بلادو كاع ما كاينه الخدمة، راه يحمد الله هذا الشيء اللي كنعطيه انا، فهمتي؟ نهار كيبغيو يزيدوا شي واحد ولا داك الشاف ولا داك مول الشركة.